عسلامة ومرحبا بكم الناس الكل، ان شاء الله تكونوا بخير وصحة وعافية يا رب. رجعت معكم بعد غياب تقريبا لمدة عامين، ورجعت بعصيدة الزقوقو، عصيدة royale. ان شاء الله يا ربي تعجبكم. recette ناجحة 1000%، وتقريبا عندي سنوات نستعمل في ال recette هذه. ننصحكم تجربوها على خاطر اكيد باش تعجب. ويلا بينا ما نطولوش برشا ونبدو في ال recette متاعنا. لهنا البنات انا خديت، شفتوا هذايا متاع 500 غرام، انا خديت الشطر متاعو، donc استعملت 250 غرام من الزقوقو. donc لهنا خاطر 250 طيحت لي تقريبا اكثر من 10 صحفات. donc voilà باش تاخذوا فكرة على الكمية. لهنا donc باش ناخذ 250 غرام من الزقوقو وباش نزيد عليهم لتر ماء. بالطبيعة كالعادة باش نخلي لكم جميع المقادير موجودين في صندوق الوصف. والحقيقة البنات أول مرة نجرب الزقوقو متاع النوعية هذه، بصراحة ça va، عجبني مش خايب. في العادة ناخذ ديما في متاع بن قايد، ولكن المرة هذه مش موجود، ما لقيتوش عندنا. donc voilà خديت هذه و ça va، بصراحة عجبني. donc كما قاعدين تشوفوا لهنا حطيت 250 غرام من الزقوقو وباش نزيد عليها لتر من الماء. donc البنات انتوما باش نخليكم الكمية متاع، سامحوني، المقادير متاع 500 غرام زقوقو، وانتم اقسموا على اثنين اذا كان تحبوا تعملوا كيفي انا. لهنا donc 250 غرام زقوقو عليهم لتر متاع ماء، وباش نحلهم بالباهي في بعضهم. لهنا تنجموا تستعملوا ايديكم directement ولا كيفي انا بالمغرفة. وزاد من المستحسن اذا كان ديما الزقوقو نحلوه في الماء قبل بليلة، من قبل نطيبوها بليلة. donc والا اذا كان زاده مزروبين لازم تخلوها اقل حاجة 4 سوايع باش هذاك الزقوقو يخرج المنفعة متاعو الكل في وسط الماء. لهنا donc كما تشوفوا تحركوها بالباهي، كما معناها تحلوها يا بيديكم يا تاخذوا ال mixeur كما عملت لهنا. donc هذا يعاونني برشا وننصحكم به البنات. وزاد اذا كان ما عندكمش ال mixeur هذا تنجموا تعملوا في هذاك الكاس اللي طيبوا اللي تحضروا به في ال jus في العاد. لهنا باش نغطيها ونخليها ترتاح اقل حاجة 4 سوايع. وكما تشوفوا ça y est لهنا حليت الزقوق متاعي وخليته ارتاح 4 سوايع، خاطر طيبته في نهارتها. donc حليته الصباح في الماء والعشيه طيبته. donc لهنا باش نبدا نصفي فيه، باش نصفيها 3 مرات كامل معناه. donc لهنا اول مرة هاني باش نصفي التصفية الاولى. هنا خذيت الا غربال الشعر هذايا. donc اذا كان عندكم هو احسن حاجة، والا كان ما عندكمش تنجموا تاخذوا هذاك ال passoire الحديد، ولكن احسن حاجة يكون هكا باش ما يتعدلكم حتى شيء. وكما تشوفوا وين باش ناخذوا بال louche متاعنا نحركوها بالباهي كما تشوفوا لهنا، نحركوا ونهزوا معنا من الكامل معنا باش ما يطلعش، باش ما يبقالناش زقوقو تحت وناخذوا كان الماء. لهنا ça y est هذه التصفية الأولى. نحركو بشوية بشوية حتى نكملو نصفوها الكل. وشوفوا البنات هذا ça y est الزقوقو هذا اللي معناه ça y est الحرش اللي باش نحوه باش نلوحوه. لهنا نعصروا ال maximum البنات، نحاولوا نخرجوا الماء متاع ال maximum كما قاعدين تشوفوا. وتوا باش نعاودو نصفوها المرة الثانية بنفس الطريقة البنات. نغسلو juste الغربال متاعنا ونغسلو الصحفة ونسيو نعاودو نصفو بنفس الطريقة. كما تشوفوا فيها البنات العصيدة راهي سهلة برشا، ما هيش compliquée، c'est juste هكا نحترموا المراحل متاعها باش تجينا من بعد النتيجة متاعها تكون باهية. لهنا شوفوا البنات هذه التصفية الثانية. ومن بعد البنات باش كي نصفوا ثالث مرة وهي المرة الأخيرة باش نزيدوا لهنا الفارينة. زدت عليها 170 غرام فارينة. donc 170 غرام فارينة البنات باش ناخذ لهنا أول مرة باش نخلط مكا شوية بال mixeur معنا juste هكا باش يدخلوا بالباهي في الماء. ومن بعد باش نعمل ال mixeur باش نرحيها بالباهي بالباهي. والفارينة البنات نغربلوها قبل لا، لازم نغربلوها قبل لا نزيدوها على الزقوقو. لهنا نحاولوا ان نرحوها بالباهي باش الفرينة تتحل وما تبقاش كراكب. نوسعوا بالنا لهنا شوية، donc خاطر باش من بعد تجينا النتيجة باهيه وبنينه. وتوا ça y est donc باش نصفوها المرة الاخيرة. donc باش ناخذوا الغربال متاعنا كالعادة ويلزم يكون نظيف، وباش نحطو directement في الطنجره اللي باش نطيبو فيها. وكما قاعدين تشوفوا البنات ديما كي ناخذوا الزقوق نحاولوا هكا نحركوا في نفس الوقت. كما قاعدين تشوفوا البنات هاي كملت صفيت الزقوق متاعنا، والفرينه كلها تحلت بالباهي وما كانش فما فرينه في الغربال. donc لهنا باش نبدا نطيبوا فيها. donc حضرت الا السكر اللي باش نزيدو من بعد، والحليب نستلي، وحضرت زاده الا صحافي اللي باش نحط فيهم الكوبات. donc لهنا البنات نطيبوها على نار متوسطه اول مرة، ومن بعد نقص شوية. كما قاعدين تشوفوا البنات نوسعوا بالنا وبشويه بشوية، خاطر هذيك الفرينة يلزمها تطيب ويلزمها تاخذ وقتها في الطياب البنات. كما قاعدين نشوفوا vraiment نوسعوا بالنا. كما قاعدين تشوفوا لهنا ça y est الزقوق نتاعنا presque حضر، juste لهنا نكملوا نحركوا بالشويه بشوية. ولا حاجة اخرى البنات، ماذا بيكم ما تطيبوا في الاخر لهنا، ما تعقدوهاش برشا، خلوها vraiment هكا شوية مع شوية مرخوفه، en fait ما هي لازمش تكون عاقده برشا باش بعد البنات راهي باش ما تجيكمش كاسحه، وفي نفس الوقت كي تزيدوا السكر باش يزيد يحلها شوية. بالنسبة للسكر البنات راهو نزيدوه كمان بعد لنطفوا على العصيده نتاعنا. donc لهنا خديت شوية من العصيده اللي juste معنا بالسكر، خاطر حبيت صحفة تكون ناقصة حلاوة، ومن بعد باش نزيد شوية من حليب نستلي ونكمل نعبي الصحافي متاعي الاخرين. لهنا زاد راهو عندكم زاد الاختيار، تنجموا تعملوا juste سكر البنات والا زاد juste حليب نستلي كيما تحبوا. بالنسبة لحليب النستلي يكون sucré. وتوا باش نكمل نعبي الكوبيت متاعي الكل. لهنا ما شاء الله كيف ما تشوفوا البنات 250 غرام، donc عملت لي الخير والبركة ما شاء الله، عملت لي كمية كبيرة برشا. donc لهنا البنات راهو انتم اذا كان عندكم الصغار ما ياكلوش ولا ما معناها العائلة متاعكم صغيرة، donc voilà 250 غرام تنجم تكفيكم بالوافي. لهنا البنات donc كما قاعدين تشوفوا باش نخلي العصيده نتاعي ترتاح تقريبا لمدة اقل حاجة ساعتين قبل نزيد عليها العصيده ال noisettes وال pistache. وانتم البنات باش تلقاو ال recette نتاع ال noisettes وال pistache في صندوق الوصف. donc توا باش نتعدى ن partager معاكم crème pâtissière، crème pâtissière. donc لهنا عندنا زوز اصفر متاع بيض، donc وعندي تقريبا 4 مغارف سكر. السكر كالعادة البنات حسب الذوق. لهنا عندي vanille en poudre، تنجموا تعملوا سكر فانيلا. وزيد عندي البنات 3 مغارف من نشاء. donc قبل كل شيء باش ناخذ البيض والسكر باش نخلطهم بالباهي في بعضهم حتى شكل يبدا الا ال mélange يكون اصفر شوية، ومن بعد باش نزيد المايزينا. لهنا البنات في بجنب عملت الحليب يسخن، عملت 500 مليلتر من الحليب تسخن، ومن بعد زدتها على ال mélange الاول، الخليط الاول، وباش نحركها هكا بالسياسة حتىش اللي نتحصل على يكون هكا ال mélange كله واحد، بس معناها الخليط يتحل بالباهي في بعضه. من بعد لهنا نرجعها في الكسرونه وباش نطيبها على نار متوسطه. وكالعادة البنات باش تلقاو المقادير الكل مكتوبين في صندوق الوصف. وتوا donc باش نزيد ال crème pâtissière لهنا من الفوق كيما قاعدين نشوفوا باش نزينوها. ولازم البنات نخلو العصيده نتاعنا تبرد بالباهي قبل لا نحطو عليها ال crème pâtissière. Donc لهنا البنات توا ça y est الكريمة بردت وباش نبدا نزين. بالنسبة للتزيين البنات، كل واحد والطريقة اللي يحب عليها، وكل قدير وقدره، باللي موجود عندكم في الدار تنجموا تزينوا العصيده نتاعكم، كيما زادت تنجموا تخلوها هكا. كما قاعدين تشوفوا البنات، هي العصيده متاعنا حضرت. Donc ان شاء الله يا ربي تكون عجبتكم ال recette، وان شاء الله زاده ما طولتش عليكم. سامحوني لهنا الاضاءة ناقصه شوية لخاطر كانت في العشية مأخر. Donc ما تنسوش باش تشجعوني، وبسلامه.